في هذا الفيديو غادي نتعلموا كيفاش نيكزيكوتي دو ريكيت على لي ريلاسيون او ليكزيستونس ديال ما بين لي ريلاسيون. بمعنى مثلا عندنا دابا لا ريلاسيون 1 تو ميني ما بين بوست اند كومنت. تصوروا معايا بغيت نريكوبيري كاع لي بوست اللي عندهم او موا ان كومنت. اللي ما عندوش كومونتير سي با لا بين انني نريكوبيريه. دونك غادي نستعملو تينكر بي اتش بي ارتيسان تينكر انتر. اول حاجه غادي ندير انني نحاول نريكوبيري لا ليست ديال لي بوست فيا لا ميثود all انتر. دونك هما لي بوست اللي عندنا تقريبا عندنا 10 ديال لي بوست. على هاد 10 ديال لي بوست كاملين اللي كاينين شي كاينين دي بوست اللي ما فيهمش دي كومونتير. انا بغيت نافيشي ولا نريكوبيري كو لي بوست اللي عنده او موان ان سول كومونتير. الوغ شوفوا معايا اشنو غادي ندير. نستعمل لو موديل بوست دو بوان كاينه اون ميثود سميتها هاز، وهنايا غادي ندير لا ريلاسيون هي كومنت et après je mets get point virgule. alors دابا هاد لا روكيت اولا هاد لا كوموند اش تدير غتريكوبيري كاع لي بوست اللي عنده او موان ان كومونتير، يعني كاينه اون ليزون مع الكومنت. جو كليك سور اونتري هو تعطيني غير 3 ديال لي بوست اللي عندهم لي كومونتير. alors كاين لو بوست اي دي 6 8 و 9. نمشيو نتاكدوا نشوفوا لي كومونتير اللي كاينين. نشوفوا لي فورين كي ديال لي كومنت نلقاو كاينه 9 و 8 و 6. ايفيكتيفمون داكشي اللي عطاني هنا كوم ريزولتا لو بوست 6 8 و 9. متفقين؟ تري بيان. فوالا يقدر شي واحد دابا يقول لك وانا بغيت نريكوبيري كاع لي بوست اللي او موا عندهم جوج ديال لي كومونتير، اللي عنده كومونتير واحد حتى هو ما بغيتش نريكوبيري. دونك انا غادي ندير اون كونديسيون على الكاونت. وي واش سي بوسيبل؟ وي اكزاكت. واش سي بوسيبل؟ وي سي بوسيبل. alors il suffit نديرو post has la relation et après la relation راه عندنا des paramètres optionnels. deuxième paramètre تنمونسيوني فيه l'opérateur arithmétique de comparaison. مثلا بغيت يكون supérieur ou égal à 2، يعني بغيت نريكوبيري كاع لي بوست اللي عندهم au moins 2 commentaires. انتر. alors كاينين 8 وكاين 9. علاش 6 ما بقاتش؟ لانه 6 عندي فيها غير كومونتير واحد. فوالا دونك تحققت لنا لا كونديسيون. نديرو نزيدو نتعمقو اكثر. مثلا بغيت نريكوبيري تو لي بوست اللي عندهم دي كومونتير في الكونتنت ديال الكومونتير، في الكونتوني يكون مثلا فيرست. alors الا جينا لهنا غنلقاو في الكونتنت ديال لي كومونتير عندنا فيرست هنايا وهنايا وهنا. دونك شحال من بوست خاصو يريكوبيري البوست اللي عنده اي دي 9 اي البوست اللي عنده اي دي 8. يلا اجيو دابا نشوفوا واش غيعطينا شنو هي هاد لا روكيت اللي غادي تقدر تعطينا هادشي. alors ندير واحد كلير. alors دابا ركزوا معايا مزيان. بوست دو بوان ما بقيتش غادي ندير هاز، نو غادي ندير وير هاز اون كونديسيون. وهاد لا كونديسيون غادي تنطبق على لا ريلاسيون، يعني بغيت نقلب في لي كومنتس. وفي الدوزيام بارامتر غادي ندير اون فونكسيون تتسمى الكلوزر فانكشن. وفي الكلوزر بارامتر ديال الكلوزر فونكسيون انونيم نعطيها اون فاريابل مثلا نسميها كيو يعني كويري. اي ابخي غادي ندير هنايا لي زاكولاد باش نعطيها لو كور ديال هاد لا ميثود. alors في لو كور شنو غادي ندير؟ غادي نستعمل لا فاريابل ديالي اللي هي كيو وغادي ابليكي دابا اون كونديسيون. alors شنو هي لا كونديسيون اللي غادي نابليكي؟ لا كونديسيون اي تري سامبل. غادي ندير اون كونديسيون على هاد لي كومونتير. دونك هاد لي كومونتير تيبوينتي عليهم اون فاريابل اللي هي سميتها كيو. دونك غادي ندير وير وغنمونسيوني لو شون اللي بغيت ندير عليه لا ريشيرش. شنو هو لو شون؟ هو الكونتنت بيان سور كيما قلت لكم في الكومنت هادشي. وغادي نعطي لوبيراتور اللي بغيت هو لايك. troisième paramètre غنعطيه علاش بغيت نقلب. دونك نقول ليه pourcentage first. على شنو المعنى ديال pourcentage؟ يعني بغيت نريكوبيري كاع لي بوست اللي عندهم في لي كومونتير ديالهم بالضبط في الكونتنت il commence avec n'importe quoi ما تيهمنيش باش يكومونسي ما تيهمنيش باش يبدا هي بورسونتاج ولكن
يكون في الكونتنت في داك الشين دو كاركتير شي كلمه سميتها فيرست او لا ان اكستري من واحد لاشين فيها فيرست. وهنايا il se termine avec n'importe quoi هي ديك pourcentage. دونك دابا قديت لا روكيت ديالي نديرو هنايا واحد بوين فيرغول اي على فان باش نيكزيكوتي هاد لا روكيت غادي ندير get entre parenthèses point virgule et je clique sur entrée. Voilà. عطاني effectivement de post ال8 ال9 علاش حيت هادو بجوجهم اللي فيهم first. مثلا بغيت انا اللي فيها my content شوفوا my content je pense كاينه غير وحده bon je vérifie alors بلاص first ندير my content enter voilà عندي غير 9 نتاكدوا my content هي الوحيده اللي كاينه في 9 نديرها my comment هي 6 دونك الا درت هنايا my comment نرجعوا encore une fois باش نتاكدوا راه شوف Laravel vraiment très sophistiqué بزاف فيه دي شوز اللي هما تيسهلوا عليك لو طرافاي. الاليكوانت انا تيبان ليا من لي ميور دي او ار ام لي اكزيستون حاليا ما كاين حتى شي او ار ام وصل لهذا المستوى اللي فيه الاليكوانت ديال لارافيل سنوات ضوئيه مع الدوكترين. اوكي دونك انا نديرو كومنت ونتاكدوا. alors effectivement عطاني دابا البوست نمبر 6. تبارك الله عليكم.